طالب ثانوية عامة يبقى الشعار اللي لازم تخلّيه قدّامك وتشوفه دايمًا قدّام عينيك ويكون موجود في غرفتك ويكون موجود في كل مكان alone is better than bad company. أيوه، زي ما باقول لك كده alone is better than bad company يعني الوحدة أفضل من رفقاء السوء، في الوقت اللي إحنا فيه ده الوحدة أفضل من رفقاء السوء، يبقى كلمة company بتيجي بمعنى صُحبة أو رفقة وهي بهذا المعنى لا تُعَد، يعني إيه لا تُعَد؟ يعني لا تُسبق بأدوات تعريف ولا بأدوات تنكير، عشان نعرف باقي التركاية بتاعة company بعد الصلاة والسلام على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام نذكّرك بالاشتراك في القناة. كلمة company بتيجي بمعنى شركة وبتيجي بمعنى صُحبة، بمعنى شركة فهي تُعَد يعني إيه؟ يعني ييجي قدّامها أدوات تنكير وأدوات تعريف، يعني تقول I work for a big company يبقى أنا باعمل لشركة كبيرة، فهنا الكلمة نفع إنها تتعد لإنها عُملت كإنها مفرد وأُضيف قبل الصفة الخاصة بها لأن الصفة تبدأ بصوت ساكن. طيب، إنما كلمة company بمعنى صُحبة لا تُعَد، كلمة company بمعنى صُحبة لا تُعَد، يعني ما ينفعش إن أنت تلاقي قبلها أي إضافات. بنقول تاني alone is better than bad company. لو عندك مثل لإخواتك في الثانوية العامة اكتبه في التعليقات، وبنفكّرك الوحدة في الوقت اللي إحنا فيه دوّة أفضل كتير من صُحبة السوء. نذكّركم بالاشتراك في القناة.